السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم اخواتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وربنا يديم عليكم الصحة والعافية بإذن الله. وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة نص رجب، وربنا يعود علينا الأيام بخير، وربنا يعود علينا رمضان بإذن الله كل سنة بخير. احنا وأمة محمد عليها أفضل الصلاة والسلام. احنا وأمة محمد جميعا يا رب. النهاردة كده قبل ما نبدأ نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. كده بإذن الله كده هنبدأ على طول نشوف المكونات. احنا النهاردة هنعمل صينية بسبوسة بس تستاهل بقكم. والسر بقى، سر نعومية البسبوسة ويخلي البسبوسة ناعمة جدا، السر في معلقتين هقولك عليهم دلوقتي. أول حاجة ده نص سميد بسبوسة، نص سميد من عند العلاف سايب، وده كيس سميد جاهز، كيس بسبوسة جاهزة، علبة زبادي، ودي نص معلقة بيكنج باودر كانت فايضة عندي، وكمان هنا 3 معالق سكر، وده سوداني بس مش مقشر، كوباية لبن، ودول بقى يعني نص كوباية سمنة، ونص ليمونة دي عشان الشربات. وهوريكم بقى السر في ايه. السر بقى في معلقتين زيت. معلقتين الزيت دول هما اللي هيخلوا البسبوسة معاكي ناعمة ومفرولة كده وجميلة وزي الفل. يلا كده بينا نبدأ على طول. كده هنضيف كيس السميد سايب، وهنضيف كده الكيس التاني. طبعا هنا الكيس اللي هو الكيس المغلف بيبقى فيه بيكنج باودر وبيبقى فيه جوز هند لوحده، لكن السايب ما بيبقاش فيه. عشان كده هنضيف قد نص معلقة صغيرة بيكنج باودر عشان خاطر النص كيلو السميد اللي احنا حاطينه التاني. وهنضيف بعد كده السمنة. كده هقلبه كويس، وهنضيف السمنة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالله عليكم يا جماعه ما حدش يشتم عليا وما حدش يتحاسبن فيا. يعني انا مش عارفه الناس بتقول لي حسبي الله ونعم الوكيل ولا منك لله، عشان مثلا كوبايه سمنه او مثلا عشان خاطر 3 4 معالق زيت. يعني كوبايه السمنه دي، كوبايه الزيت ده احنا بنحمر بيها بطاطس يا جماعه، فما تجوش على اقل حاجه يعني وتمسكوا فيها وتقولي حسبي الله ونعم الوكيل على حاجه يعني ما تستاهلش. كده احنا قلبناها كويس قوي بالمعلقه. هنضيف بقى